باب فاطمة بابي وحجابها حجابي. يا اللي يقول النبي. طيب إذا بابها باب النبي وحجابها حجاب النبي، اللي يهتك الحجاب يهتك حجاب الله ولا مو؟ هو حجاب الله، حجاب النبي حجاب الله. ولذلك إن الله يرضى لرضاها ويغضب لغضبها. خلينا نشوف والله ابن قتيبة شو يقول؟ مو من عندنا يعني. ابن قتيبة يقول دخل الشيخان على علي عليه السلام، تعرفوا؟ قال يا علي نريد أن ندخل على فاطمة، نريد نرضيها، زعلناها قهرناها. دخل علي عليه السلام، قال الرجلين معي يريدان الدخول عليك. قالت ولكني آليت على نفسي ألا أكلمهما. قال ولكني وعدتهما. عجيب، بيت مو مثلنا معارك من الإذان، مو بكيفك وما يصير وأنا ما أقبل، مو هيجي بيوتنا وعوائلنا أنا وياك، مو أكو صوت عالي، أكو صايح، أكو قلة أدب، أكو تجاوز. لا لا، في بيوت أذن الله أن ترفع. قالها ولكني وعدتهما. قالت أما وقد وعدتهما فالبيت بيتك والحرة زوجتك، خلاص قرار إلك والعصمة بيدك.